السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني الطلبة أخواتي الطالبات، بالنسبة لهذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا واحد ليكزارسيس هنا في ليطا دو سول جيستيون وفي لاكاف. دونك لا كوريكسيون ديال تي دي نيميرو 4. دونك تعطانا في لانكس 1 سي بي سي. دونك المطلوب أننا نقادو طابلو فورماسيون دو ريزلتا ونكالكوليو لاكاف بلي دو ميثود ou calculer l'autofinancement, sachant que 40% du résultat net a été distribué aux actionnaires. Donc l'annexe 1 qui me كتشوفوا فيه CPC, l'annexe 2 عطانا هنا des informations complémentaires اللي غنستعملوهم باش نقادو لاكاف. دونك اول حاجه نقادو الطابلو دو فورماسيون دو ريزلتا. دونك بالنسبه للطابلو دو فورماسيون دو ريزلتا يكون على هذا الشكل هذا. اول حاجه لي فونت دو مارشانديز كنقسم منهم لي زاشا غوفوندي كيعطيونا لا مارج سور فونت او ليطا. دونك هنا الفونت دو مارشانديز عطاتنا هنا 750,000 و اشا غوفوندي هي 550. دونك غنديرو 750 ناقص 550. دونك هنا اشا غوفوند دو مارشانديز 750 اشا غوفوندي دو مارشانديز 550. دونك لا ديفيرونس بيناتهم تعطينا لا مارج سور فونت اون ليطا اللي هي 200,000 درهم. Donc on dit de la production de l'exercice, il fait trois éléments: vente de biens et services produits, la variation de stock, les immobilisations produites par l'entreprise pour elle-même. Donc on dit là, on a la vente de biens et services produits 950, on a la variation de stock ناقص 30,000 elle est négative, ou maintenant les immobilisations produites par l'entreprise pour elle-même. دونك غنديرو هنا 950,000 ديال الفون دو بيان سيرفيس ناقص 30,000 ديال لا فارياسيون دو ستوك. 950 ناقص 30 هي 920. اذا لا برودكسيون ديكزارسيس كتساوي 920. غنقصو لا كونسوماسيون ديكزارسيس اللي فيها دو زيليمون: اشا كونسومي دو ماتيريال فورنيتور و لي زوطخ شارج اكسترن. دونك اشا كونسومي دو ماتيريال فورنيتور فيها 650,000، لي زوطخ شارج اكسترن فيهما 620. إذا المجموع عطانا هو 670. دونك أشا كونسومي 650 أوتخ شارج إكسترن 20. دونك المجموع هو 670. دونك نحسبو لا فالور أجوتي. لا فالور أجوتي هي لا مارج سور فونت أو ليطا بلس لا برودكسيون ديكزارسيس ناقص لا كونسوماسيون دو ليكزارسيس عطاتنا هي 450,000. دونك غنزيدو لي سيفونسيون ديكسبلوطاسيون، غنقصو لي زامبو اي تاكس ونقصو لي شارج بيرسونيل. دونك لي سيفونسيون معندناش في التمرين، لي سيفونسيون ديكسبلوطاسيون معندناش. امبو اي تاكس فيها 16,000 درهم و لي شارج بيرسونيل فيها 80. اذا المجموع هو 96. دونك ها هي امبو اي تاكس 16,000 شارج بيرسونيل 80,000 درهم. غيعطينا ليكسيدون بغيت ديكسبلوطاسيون غيخرج بوزيتيف. دونك غنشدو 450 ناقص 16,000 ناقص 18 غتعطينا 354,000 درهم. غنزيدو لي برودوي لي زوطخ برودوي ديكسبلوطاسيون ناقص لي زوطخ شارج ديكسبلوطاسيون زائد الريبريز ديكسبلوطاسيون ترانسفير د شارج ناقص لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون. دونك ما عندناش لي زوطخ برودوي ديكسبلوطاسيون في التمرين، لي زوطخ شارج ديكسبلوطاسيون حتى هما ما عندناش. دونك هنا لي زوطخ برودوي ديكسبلوطاسيون ما كاينينش و لي زوطخ شارج ديكسبلوطاسيون ما كاينش في التمرين. لي ريبريز ديكسبلوطاسيون مع لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون. دونك ريبريز ديكسبلوطاسيون فيها 25,000 و لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون عندنا 70,000. دونك ريبريز ديكسبلوطاسيون 25 دوطاسيون ديكسبلوطاسيون 70,000 درهم. غتعطينا الريزولتا كورون غنشدوها 354,000 زائد 25,000 ناقص 70 تعطينا 309,000. دونك هاد الريزولتا ديكسبلوطاسيون هي نفسها اللي عندنا هنا في السي بي سي. دونك هنا 309,000. غنمشيو نزيدو الريزولتا بلس او موان الريزولتا فينونسيير تعطينا الريزولتا كورون. دونك غنشوفو الريزولتا فينونسيير في السي بي سي واش هي بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك الريزولتا فينونسيير كتساوي 30,000
و500 دونك بوزيتيف. غنزيدو 30,500 ديال الريزولتا فينونسيير باش تعطينا الريزولتا كورون اللي هي 339,500. وغنشوفو زائد ولا ناقص الريزولتا نون كورون وناقص لامبو سو ريزولتا. الريزولتا نون كورون كتساوي 1800 ولامبو سو ريزولتا هي 300 هي 105,000. الريزولتا نون كورون 1800 لامبو سو ريزولتا 105,000. الريزولتا نون كورون ناقص 1800 حتى نيجاتيف وهنا لامبو سو ريزولتا 105,000 باش تعطينا الريزولتا نت. ونفس الريزولتا نت اللي كتكون عندنا هي اللي فعلناها في سي بي سي. دونك هادشي بالنسبه للطابلو دو فورماسيون دو ريزولتا. كنجيبو لي دوني ديريكتومون من سي بي سي يعني ما كنديروش اوكين تريتمون. دونك غنمشيو دابا للسؤال الثاني اللي هو كالكولي لا كاف وغنبداو بلا ميثود اديتيف. دونك كما قلنا لا ميثود اديتيف كتعتمد فقط على لي زيليمون دورابل لي زيليمون داكتيف ايموبيليزي اي الفينونسمون بيرمانون. اول حاجه الريزولتا نت. دونك الريزولتا نت ديجا حسبناها هي 232,700 كنحطوها هنايا بلس لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون فقط لي دورابل. دونك غنجيو لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون هنا في سي بي سي. عندنا لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون هما 70,000 درهم وعندنا واحد لانفورماسيون هنا جوج. دونك غنمشيو نقراو هاد لانفورماسيون دو. قال لينا بلي 10,000 درهم غولاتيف على لاكتيف اي باسيف سيركيلون. دونك فوسط هذيك 70,000 فيها 10,000 ديال لاكتيف او باسيف سيركيلون. وقلنا حنا بلي لا ميثود اديتيف كنعتمدو فقط على لي زيليمون دورابل يعني اليكسكليزيون دي لي زيليمون غولاتيف او اكتيف اي باسيف سيركيلون. دونك خصنا نسدو ديك 70,000 نقصو منها شحال 10,000 دونك هي 60,000. دونك 60,000 هي 70,000 ناقص 10,000 اللي هي 60. نفس الشيء بالنسبه لي دوطاسيون فينونسيير. دونك غنمشيو لي دوطاسيون فينونسيير. لي دوطاسيون فينونسيير في التمرين عندنا 5,500 درهم. عندنا واحد البتيت انفورماسيون هنا لانفورماسيون 3. دونك 3 شنو قال لنا دون 1000 غولاتيف اوز اكتيف اي باسيف سيركيلون يعني في وسط هذيك 5,500 كاينه 1000 عندها علاقه بالاكتيف باسيف سيركيلون. اذا خصنا نحيدوها حيت خصنا نخليو غير لي زيليمون ديال لاكتيف ايموبيليزي اي باسيف سيركي لاكتيف ايموبيليزي اي فينونسمون بيرمانون يعني خصنا نحيدو ديال لاكتيف سيركيلون والباسيف سيركيلون. دونك غنشدو 5,500 نقصو منها 1000 غتعطينا هي 4,500. دونك 5,500 هي اللي كاينه في وسط السي بي سي نقصنا منها 1000 حيت هاد 1000 ديال لاكتيف والباسيف سيركيلون وخصنا نخليو فقط ديال لي زيليمون دورابل اللي هي 4,500. نفس الشيء بالنسبه للدوطاسيون نون كورون. دونك لي دوطاسيون نون كورون 12,000 وما عطانا اوكين انفورماسيون عليهم في التمرين. اذا غنحطوها كما هي 12,000 درهم بلس الفي ان ا ديزيموبيليزاسيون سي دي. دونك الفي ان ا كتكون معطيه في سي بي سي سي اون شارج نون كورون. في ان ا ديزيموبيليزاسيون سي دي 7,300. دونك غنحطوها هنايا 7,300 ناقص لي روبريز ديكسبلوطاسيون. دونك هنا لي روبريز ديكسبلوطاسيون ترانسفير تشارج 25,000 درهم وعندنا واحد لانفورماسيون هنا واحد. دونك نقراو ديك لانفورماسيون 1. دونك في 1 قال لنا دون 5,000 درهم غولاتيف اوز اكتيف اي باسيف سيركيلون. دونك نورمالمون عندنا 25,000 ولكن 5,000 ديال لاكتيف والباسيف سيركيلون. اذا خصنا نحيدوها خصنا نقصو ديك 5,000 دونك غتبقى هي 20,000. دونك روبريز ديكسبلوطاسيون غنخلو فقط لي دورابل كانت عندنا في التوتال 25 في سي بي سي وغنقصو 5,000 حيت ديال لاكتيف والباسيف سيركيلون اللي هي 20,000. دونك نحطو 20,000 هنا. لي روبريز فينونسيير. دونك لي روبريز فينونسيير ترانسفير تشارج ما عندناش في التمرين. لي روبريز نون كورون. لي روبريز نون كورون دونك حتى هما ما عندناش في التمرين ما عندناش في سي بي سي. غنقصو لي برودوي دو سيسيون ديزيموبيليزاسيون سي دي. دونك برودوي دو سيسيون ديزيموبيليزاسيون سي دي كما كتلاحظوا معنا هنا عندنا 17,500 درهم. دونك غنحطو هنا 17,500
و500 صافي. وغنكونوا حسبنا لاكاف. دونك غناخدو الريزولطا نيت، نزيدو لي دوطاسيون d'exploitation financière non courant ou le VNA, نقصوا les reprises d'exploitation financière non courant ou le produit de scission باش يعطينا la CAF. donc la CAF 279 ألف درهم ناقص les dividendes. donc هاد dividendes كاين هنا في les informations. قال لك هنا calculer la CAF sachant l'autofinancement sachant que 40% des résultats nets a été distribué aux actionnaires. donc غنشدو هاد الريزولطا نيت هادي اللي عندنا في التمرين 232,700 مضروبة في 40% باش تعطينا الديفيدوند. دونك هاد الديفيدوند هذا هو الريزولطا نيت مضروبة في 40% اللي هي 93,080. دونك ناخدو لاكاف ناقص الديفيدوند تعطينا لوطو فينانسمون اللي هو 185,920. نمشيو لا ميثود الثانية اللي هي لا ميثود سوستراكتيف. دونك هنا العكس نخدمو فقط لي زينيمون سيركيلون يعني اللي عندهم علاقه بالاكتيف سيركيلون والباسيف سيركيلون. كنبداو بليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون. دونك ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون ديجا حسبناه ها هو 354 ألف درهم. غنزيدو لي زوطخ برودوي ديكسبلوطاسيون ما عندناش في التمرين زائد لي ريبريز ديكسبلوطاسيون. دونك الى جينا لهنا غنلقاو بلي لي ريبريز ديكسبلوطاسيون عندنا 25,000 ولكن الا قرينا هاد لانفورماسيون هادي باللي فيهم 5000 ديال لاكتيف او باسيف سيركيلون وحنا خدامين في لا ميثود سوستراكتيف اذا خصنا نخلو فقط اللي ديال لي زيليمون سيركيلون اللي هي 5000. دونك نحطو هنا فقط 5000. لي برودوي فينانسير بالنسبه لي برودوي فينانسير عندنا هنا 52,000. خصنا نحيدو نورمالمون هادوك لي ريبريز فينانسير ديال لي زيليمون دورابل ولكن ما عندناش في التمرين هنا. دونك غناخدو 52,000 درهم كاملها. لي برودوي نون كورون. دونك لي برودوي نون كورون في التمرين عندنا 17,500 درهم ولكن خصنا نحطو لي برودوي نون كورون à l'exclusion ديال لي ريبريز نون كورون ديال لي زيليمون دورابل هادو ما عندناش و à l'exclusion ديال برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون سي دي كما شفنا في الشرح ديال لا ميثود سوستراكتيف. وهي هادي عندنا غير 17,500 فقط ديال برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون يعني غتبقى صفر. يعني غنشدو 17,500 نقسمو منها 17,500 غتعطينا زيرو بالنسبه للبرودوي نون كورون. لي زوطخ شارج ديكسبلوطاسيون لي زوطخ شارج ديكسبلوطاسيون ما عندناش في التمرين. لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون غناخدو فقط ديال لي زيليمون سيركيلون يعني نحيدو ديال لي زيليمون دورابل. لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون عندنا 70,000 وكما شفنا قبيله في لانفورماسيون 2 قال لنا بلي 10,000 ديال لاكتيف اي باسيف سيركيلون. دونك 10,000 ديال لاكتيف باسيف سيركيلون هنا غنحطو غير فقط 10,000. دونك ها هي غنحطو هنا 10,000. لي شارج فينانسيير دونك لي شارج فينانسيير عندنا 21,500 وخصنا نحيدو منهم اش لي دوطاسيون فينانسيير ديال لي زيليمون دورابل. الا لاحظتوا هنا بلي هاد الثلاثه هاد لي دوطاسيون فينانسيير فيها 5,500 ولكن داخله فيها 1,000 ديال لاكتيف باسيف سيركيلون. دونك هنا داخله 1000 ديال لاكتيف باسيف سيركيلون. اذا شنو خصنا نديرو غناخدو اش غناخدو 21,500 نقسم منها 4,500 ديال لي زيليمون دورابل. هادي ديجا دخلناها في لا ميثود اديتيف ميمكنش نعاودوها ثاني دابا. دونك 21,500 ناقص 4,500 تعطينا 17,000. نحطو 17,000 في شارج فينانسيير. لي شارج نون كورون لي شارج نون كورون عندنا توتال ديالهم هو 19,300 ولكن هاد 19,300 هادي ديالاش خصنا نحيدو لي دوطاسيون نون كورون ديال لي زيليمون
durable وعندنا ديجا لا دوطاسيون نون كورون ديال لي زيليمون دورابل هي، ولا عندنا الفي ان ا، خصنا نحيدو الفي ان ا اللي هي 7300، وعندنا الدوطاسيون ديال لي زيليمون دورابل 12000 اللي ديجا دخلنا في لاديتيف، اذا غتبقى صفر. يعني شارج نون كورون ما غاديش نديروهم هنا. نعاود، عندنا شارج نون كورون في التمرين 19300، خصنا نديرو الاكسكليزيون ديال الفي ان ا وديال لي دوطاسيون نون كورون ديال لي زيليمون دورابل. دونك الدوطاسيون نون كورون ديال لي زيليمون دورابل 12000 والفي ان ا هي 7300، اذا غتبقى هنا صفر. لامبو سو ريزولطا ديجا عطا في التمرين هو 105000، غيعطينا لاكاف 279000. الديفيدوند ديجا شفناه هو 93080، غيعطينا لوطو فينونسمون. لقينا نفس لوطو فينونسمون اللي في لا ميثود سوستراكتيف هو نفس اللي كاين في لا ميثود اديتيف. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا التمرين ان شاء الله.